يبدو أنه ترامب عم يتخذ خطوة إيجابية تجاه الحكومة السورية الجديدة بقراره لرفع العقوبات عن سوريا. خلينا نشوف مع بعض آراء الشارع السوري تجاه هالقرار. ليش الرفع؟ إيه؟ وحدي الله. ما في مبروك؟ مبروك. شو رأيك برفع العقوبات عن سوريا؟ والله كثير رواق، كثير مبسوطة. تمام، اليوم سمعناها، يعني كثير مهم، كثير بيريحنا، لانه هو بحياته ما كان عقوبات على النظام، هو كان عقوبات على الشعب السوري علينا، فهي ارتفعت على كل مواطن سوري موجود بالبلد. نتامل هلا بقى نلحق ركب الدول اللي تخلفنا عنهم بشكل كثير كبير، تشتغل العجلة الاقتصادية اللي هي اهم شيء بيوقف هالبلد وبيرجع الامان الها وبيرجعها مثل الزلم والعالم. القرار فرحنا كثير، وهذا الخبر كثير كثير حلو. يكون يعني حكي مو بس، يعني يكون في فعل، ما يكون بس حكي. احسن من هيك. والله كثير سعيدين برفع العقوبات عن سوريا. اخيرا تنفسنا. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله رح يصير خير كثير بالبلد على نتيجة رفع. تمام، على خير اول شيء. آمين. بس يا رب. بوادر خير، وان شاء الله يعني بادرة خير وصفحة جديدة لسوريا ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. شكرا كثير، يعطيك ولو العافية. عمو، اهلا شكرا. وسهلا.